السلام عليكم، مرحبا بكم متتبعين شهوات خديجة أم فاتي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا الفيديو. قبل لا نبداو ان شاء الله نصلي على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. المتتبعين الاعزاء والغالي، اليوم بغيت نشارك معكم كيكه بارده اقتصاديه رائعه جدا، 24 قطعه ما شاء الله، في 3 ديال البيضات فقط، حجم اكثر من عائلي واكثر من رائعه. كتجي بنينه بواحد الصوص اللي هي غادي تعجبكم بزاف بزاف، لا شكل ولا مذاق، ان شاء الله غادي تحمركم وجهكم. لما لا، دابا الجو بدا كيسخن شويه، فكنبغيو بحال هاد الوصفات او بحال هاد الكيكات الباردين. غزاله كتجي البنات كي تشوفوا معايا. كنتمنى يعجبكم المحتوى ويعجبكم الفيديو. تفاعلوا مع اختكم خديجه. اذا كنتوا جداد تنقول لكم مرحبا بكم، كنتوا قدام الدار داركم. والله يعطيكم الستر، ما تنساوش اللايكات ديالكم ملي تشاهدوا الفيديو، يعني تبغيو تخرجوا فحطوا اللايك، الله يسهل عليكم. وشكرا لكم، لا من بعيد ولا من قريب. يلا نمشيو نوجدوها مع بعضياتنا. هنا اول خطوه كنديرو هي كنشدو هاد اللاطه هادي اللي غادي ندهنها بالزبده ونخليها ان شاء الله على جانب. دهنتها مزيان. غادي نجيب البول فاش غادي نخلطوا الكيكه. 3 ديال البيضات في حجم كبير. الا كانوا صغيورين ديروا 4 البنات، بالنسبه للقياس ديال هذيك اللاطه ديالي. شوفوا هاد البيضه ما شاء الله صابوا فيها 2 ديال المحوح، يعني الاصفر ديال البيض صابوا 2 فيها ما شاء الله كي تلاحظوا معايا. واخا دابا بزاف منكم غيقولوا بحال دايره 4 البيضات، ولكن راه غير الصفوره لي 2، اما البيض راه قد. غندير ساشيه ديال الفاني وكاس السكر سنيده، يعني الكاس العنبه، يعني واحد 100 غرام تقريبا ديال السكر سنيده، اللي غادي نخلطهم بالخلاط الكهربائي. واحد القبيصه ديال الملحه. كما تنقول لكم ديما غادي نخفقوا مزيان البيض مع داك السكر حتى يتبدل اللون ديالو، يولي فاتح. وغادي نزيد كاس ديال الزيت، نفس الكاس اللي عبرنا به السكر، زيت المائده اللي غنبقى نزيد بشويه بشويه وانا كنخلط. كي تلاحظوا معايا كتجي كيف قلت لكم رائعه رائعه جدا. وكاس ديال الحليب. الحليب ما يكونش من الثلاجه البنات، يكون يعني كان مخرجينه من قبل. وكاس ديال القهوه اللي انا عندي كانت مقطره، يعني يكون دافي، القهوه تكون دافيه شويه. الا ما كانش عندكم مقطره تقدروا ديروا واحد الساشيه ديال قهوه ديال سريع الذوبان او معلقه. هنا غادي نزيد واحد الساشيه ديال فلو ديال الشكلاط اللي كيعطي واحد المذاق رائع البنات. تخيلوا مع هذيك القهوه فكتجي زوينه. انا عزيزه عليا الكيكات هكا ديال القهوه. بالنسبه للدقيق اللي كيكون خاص بالحلوى، اللي غنزيد بالتدريج في المصفات كي تشوفوا معايا. وغادي نضيف عليهم واحد 3 ديال الخمارات ديال الحلوى، كل وحده كتوزن 8 ديال الغرامات، يعني المجموع ديالهم راه 24 غرام البنات. وغادي نحط لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. كنخلط بشويه بشويه حتى نوصلوا للقوام اللي حنايا باغيين. وطبيعه الحال كنغربلو الدقيق الا ما كناش غاربلينه قبل، فكنغربلوه اثناء التحضير. صافي كنخلط بهذا الفوي هذا عادي. وفي الاخير غادي نزيد واحد المعلقه ديال الخل البنات. هانتوما كتشوفوا صافي خواتاتي. هنا الخليط كيصبح لنا على هذا الشكل هذا كي تشوفوا، كيجينا بحال قهوه حليب. وغادي نجيب الطاوه اللي دهنا من قبل، فران مسخناه من قبل البنات، اللي غادي ندير فيه الخليط. وندي هكا ونجيب هذيك سباتوله غير باش تشد لينا الفورمه باش ما يخرج لينا هذاك الفقاعات. صافي خواتاتي صافي. وهنايا من بعد ما كنقاد هكا غادي نديها ونجيب على سطح العمل، نديها الفران شعل من الاسفل حتى طيب لينا، ونهبطوها لتحت غير كتحمر شويه. صافي كنخرجوها. في هذه الاثناء البنات ندوزو نديرو داك الصوص. هنا عندي تقريبا واحد 120 غرام ديال الشوكولا، اي شكلاط عندكم. انا جبت هاد الشكلاط. وغادي نضيف عليه 4 كاس ديال الزيت البنات، 4 كاس ديال الزيت مع تقريبا 120 غرام ديال الشوكولاط، اي شوكولاط تواجد عندكم تقدروا ديروه. وهنا كي تشوفوا معايا ديتو يذوب في الحمام مريم. هنايا درت واحد الكاس ديال الحليب اللي زدت معاه سطاشيه ديال الشوكولا، بودره ديال الشوكولا. غادي ندير معاه 3 ديال المعالق صغار ديال السكر، حيت راه هذاك الشوكولاط مر
والحليب بغينا ديك الصوص تجينا مزيانة. هنا بديت تنخلّط ما بغاش بحال جاني شوية معطّل. هنا أحسن طريقة وفكرة هي ديروا بحال هكا، ديروه في شي قريعة، بحال هاد القريعات أنا ما كنرميهمش، زوينين هادو البنات كنحتاجوهم بزاف. صافي كنخلّطها طق تشخ، تشخ، تشخ كتخلّط دغيا. وهنا غنزيد عليها واحد الياغورت، أي ياغورت كان عندكم السوس ولا كان هكا، المهم يكون كريمي. اللي غادي نزيدو على الخليط يكون كريمي وصافي غادي نخلطو مزيان حتى يصبح لنا على هاد الشكل هذا. المهم كيتخلطنا مزيان وصافي البنات. هنا الشكلاط جبناه من بعد ما داب لينا. انا بغيت هاد الصوص تجيني مطلوقه باش تشربها لينا هذيك الكيكه. بغيتو تجيكم عاقده تقدروا ديروا حتى 200 غرام ديال الشكلاط وتجيكم خاتره الا بغيتو. أما أنا بغيتها البنات تجيني هكاك يعني شوية مطلوقة باش تشرب لنا الكيكة. الكيكة ها هي راني خرجتها مازال دافية شوية، كنقلبها بالموس اين فوا تيخرج لنا ناشف هذيك راه كتكون هذيك الكيكة طايبة. صافي كنتقبها بهذيك الفرشيط مزيان، يعني نتقبها مزيان مزيان باش تشرب لنا هذاك الصوص. صافي كنخوي على داك الصوص بالمعلقة بهذه الطريقة. ما نقولكمش البنات هاد الكيكه كيفاش جات رغم البساطه ديالها واقتصاديه. يعني راكم شفتوا شنو فيها تبارك الله 24 قطعه فماشي سهله. هنا كنديرها صراحه انا لولادي كتبقى لهم حتى 3 ايام هكاك. كتبقى لا درتها هكا كبيره ما شاء الله، يعني كدي ليهم تبارك الله. صافي كنسقيها مزيان بداك الصوص كامل كنخوي عليها. كتجي المذاق الصوص جا البنات غزال غزال غزال، جا بنينه البنات بزاف بزاف. وصافي هنا من بعد ما كنخوي كامل نخليها شي شويه ترتاح. وبالنسبه للتزيين باش ما بغيتو تزينوها تقدروا تخليوها حتى هكا خليوها. انا كان عندي الكوك اللي درت معاه شويه ديال الشكلاط بودره، واحد جهد معلقه صغيره درتها معاه. ودرت هاد الخطوط فكيبقى لكم اختياري تزيين باش ما بغيت تزينوا زينوا. تقدروا تحكوا غير الشكلاط هذاك اللي درت في الاول. تقدروا ديروا يعني الكاوكاو كونكاسي اللوز ايفيلي، المهم تزيره تبقى لكم الرغبه تقدروا تخليوه غير هكاك. المهم درت هاد الخطوط هادو درت على شكل مربعات هذوك اللي قد غادي نقطع. وجبت هكا دوائر ديال البنان كنعرفوه كيتماشى بشكل كبير مع الشكلاط. وكنحطوه في هاد المربعات كتجي كتر من رائعه وبنينه على فكره. ما يمكنش ما تشوفيهاش اختي وما تجربيهاش. وجديها راه كتبقى لك في الثلاجة وكتهناي من الدراري ياكلوا كيف ما بغاو. هنايا راه مازال يلاه درت لاصوص ما درتهاش كاع في الثلاجة. صراحة أنا غادي خارجة والدراري ما غاديش يخليوها ليا في حالهم في حالها يا ربي في حالهم. ما غاديش يخليو ليا الكيكة حتى نرجع، فقلت ضروري نقطعها. المتتبعين دائما كنذوقكم نتوما الأولين وحقًا في الجنة. سمحوا لي البنات اللي كيتوحموا ها نتوما كيفاش كتجي مسقية حتى هداك التقيب اللي تقبناها بديك الفرشيطة كيدخل لها داك الصوص وكتجينا بنينة. المذاق ديالها ما نعاود لكمش غزالة كتجي. ها نتوما البنات غادي نهز عاوتاني وحيدة انه بنتي خدات الاولى اللي انا قطعت لكم والاخرى حتى هي قالت لك راه يا ماما ندوق. قلت لها هاكي المربع ما شاء الله شوفوا راه كبيبر 24 قطعه تخيلوا معايا، يعني شكل عائلي ما شاء الله. هانتوما والمذاق ما نقولكمش عليها كتجي بنينه، يعني مع القهوه مع الشوكولا مع داك الفلوم تبارك الله كتجي غزاله. هنا حطيتها هنا في الثلاجه تكمل يعني البروديه ديالها لانه كتكل هي بارده. وحتى كيكون لا فيديو ديالنا السلام والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.